لو ألذ تتبيلة للفراخ المشوية هتعملوها في 3 دقايق ومش بتاخد أي وقت، مع سهلة وسريعة وبسيطة جدا. أول مرة بتشوفيني أنا اسمي ريم ودي قناتي. ما تنسيش تعملي لي لايك حلو للفيديو، طبعا حلو. حبيتين من الكوسة حجمهم كبير شوية بشرتهم بالشكل ده. عندي برضو جزرتين كده حجمهم متوسط بشراهم بالمبشرة. 3 حبات من الفلفل الرومي بشراهم بالمبشرة. بطاطساية حجمها متوسط بشراها كمان بالمبشرة. صلاية كبيرة مبشورة برضو. عصير ليمونة واحدة تكون كبيرة. 3 فصوص من الثوم هنهرسه طبعا بالهراسة او بالهون زي ما تحبي. نص كوبايه من الزيت، ولو عاوزه تقللي الزيت عن كده مفيش اي مشكله. الطبق الحلو ده فيه تشكيله توابل خطيره. نص معلقه من الثوم البودره، نص معلقه من البصل البودره، ونص معلقه قرفه، وشويه من الورق اللورا، وملح وفلفل وكزبره وكمون. نص كيلو من عصير الطماطم. سلقت الطماطم الاول في كوبايه ميه وبعدين ضربتها في الخلاط من غير ما اصفيها ولا اي حاجه. الشكل ده بتبقى الطماطم مركزه ولونها حلو جدا. لو عاوزين تستبدلوا عصير الطماطم ده بالكاتشب او بالصلصه بتبقى حلوه قوي. وده شكل الخضار بتاعنا بكل انواعه. ممكن تستبدلوا نوع، او لو مش عاوزين مثلا الجزر شيلوه او الكوسه زي ما تحبوا. جبت صينيه فرن عندي وهنزل بكل انواع الخضار. الجزر حبيتين كده 3 من الكوسة. كميات الخضار هنا براحتك جدا، سوديها قلليها زي ما تحب. بطاطساية كبيرة من الفلفل الرومي بشراهم برضو بالمبشرة. صلاية كبيرة بشراها. نمسك الخضار ده ونديله تقليبة حلوة كده من فوق لتحت ومن كل الجوانب. ننزل عليهم بنص كوباية من الزيت. كل التوابل بتاعتي بالملح والفلفل، كزبرة، كمون، توم بودرة، بصل بودرة، قرفة، جنزبيل. عصير الطماطم او صلصة طماطم حوالي 3-4 معالق. لو متوفر الصلصة استخدميها، لو مش متوفرة استخدمي عصير الطماطم. اول اسلقي الطماطم عشان تديكي لون مركز اكتر. ونقلب بقى الميكس الخطير ده تاني، ودي هتبقى الخلطة الحلوة اللي هننزل فيها الفراخ. الوان خطيرة بجد. بعصير ليمونة كبيرة بتديها طعم خطير. فصوص من الثوم المهروس. وبكده يبقى معانا احلى خلطة للفراخ المشوية. هنزل ب3 كوبايات من المية ساقعة من الحنفية عادي جدا. دي تاني كوباية، كوبايات اللي هي بتاعة العصير كوباية. هنقلب. كميات المية هنا ممكن تحطي كوبايتين او 3 أو 4. دي 5 وراك كده غسلتهم كويس قوي. بغسل الفراخ على 3 مرات عشان تنزل اي زفارة او اي دم. وبمسك السكينة وبعمل فتحات كده او شقوق على الجلد عشان التتبيلة تدخل اسرع جواها. ولازم نستخدم ايدينا كده وندخل في التتبيلة جوه الجلد وتحت الجلد عشان تطلع. دخله كده تحت الجلد وبين الفتحات عشان تبقى طعمها خطير. ده شكل صينية الفراخ بتاعتنا بعد ما تبلناها عليها كده بشرايح من الطماطم. مش عاوزين تحطوا عليها طماطم شيلوا الطماطم خالص مفيش مشكلة. هنتبل الفراخ بتاعتنا حوالي ساعة كاملة. كل ما تقعد في التتبيلة هتديكي طعم حكاية. هنسوي الفراخ بتاعتنا ازاي؟ هنسخن الفرن قبلها ب10 دقايق. تدخل فرن سخن. هنحطها على الشبكة في الرف الوسطاني. بغطيها الاول باي غطا حله عشان البخار اللي طالع يسويها اسرع. غطيها اول نص ساعه بغطا الحله، وبعد النص ساعه بشيل من عليها الغطا عشان تاخد لون حلو من الشوايه. اسهل والذ طريقه للفراخ المشويه ممكن تعملوها في 3 دقايق. صينيه فراخ مشويه في الفرن بطريقه حكايه سهله وسريعه ولذيذه وما خدتش اي وقت معانا. شايفين الصوص اللي على الفراخ في حتة تانية خالص. لحمة الفراخ كده دايبة دوبان، وكمان الصوص اللي عليها خطير. هيتغمس طبعا بالرز الابيض او الرز بالشعرية بيبقى حكاية. عدت الجمال. ينفع معاكم للعزومات وكمان لشهر رمضان. هتنور سفرتك بتكات خطيرة هتفرق في اللون والطعم والريحة. صينية فراخ كده من الاخر، طعم ولون وريحة. شوية سلطة خضراء وشوية طحينة وتبقى حكاية. الطريقة دي هتعتمدوها كل مرة من سهولتها لا طعمها.
يا سلام على شوية الخضار اللي نازل منها، طعمهم ولونهم وريحتهم يفتحوا النفس جدا.